السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اليوم غادي نديرو الامتحان ديال الجهة ديال مراكش أسافي. كما تنقول لكم راه عافاكم اللي بغى شي جهة يصورها بواحد الكاليتي مزيانة ويجربها في البيسي، يعني يحاول يكبر التصويرة باش يشوف واش غتبان ليه ولا ما غتبانش. عندنا شحال من واحد كيصيفط لي امتحانات الجهوية، ولكن ملي كنجيو نكبروها باش نخدمو عليها كتولي تبان فلو. يعني عافاكم حاولوا تكون الكاليتي مزيانة باش الا بغينا نخدمو عليها نخدمو بطريقة مزيانة وداكشي. يعني شحال وانا كنتسنى هاد الامتحان ديال مراكش اسفي والناس كيصيفطوا ليا وكيعاودوا، ولكن للاسف كانت الكاليتي ما بايناش. المهم دابا غادي نحاولوا مع هذا على الله انه يبان ونقدروا نخدموه. اذا الامتحان كان على لو ديرني جور دان كونداني. بزاف ما غنهضر على واحد القضيه، هي داك الثلاثه السطور اللي تحت اللي في الاخر، اللي كانوا من اكستريم لا بواط ميرفي. ما نبقاوش بزاف في هذا سميتو، لان راحت الاسئله ما كاين حتى شي سؤال زعما على دوك ثلاثه د لي سطور اللي سميتو، يعني زايدين ولا ناقصين. ماشي مهمين الواحد يسوق عليهم وصافي. اذا نبداو على بركه الله نقراو التكست. Il y avait près de la porte et le long du mur quelques personnes debout, outre le prêtre et les gendarmes. Et il y avait aussi trois hommes. Le premier, le plus grand, le plus vieux, était gras et avait la face rouge. Il portait une redingote et un chapeau à trois cornes déformées. C'était lui. C'était le bourreau. Le valet de la guillotine, les deux autres étaient ses valets à lui. C'était le bourreau, le valet de la guillotine, les deux autres étaient ses valets à lui. À peine assis, les deux autres se sont approchés de moi par derrière comme des chats. Puis, tout à coup, j'ai senti un froid d'acier dans mes cheveux et les ciseaux ont grincé à mes oreilles. Mes cheveux coupés au hasard tombaient par mèches sur mes épaules et l'homme au chapeau à trois cornes les époussetait doucement avec sa grosse main. Autour, on parlait à voix basse. S'il y avait un grand bruit au dehors, comme un frémissement qui ondulait dans l'air. J'ai cru d'abord que c'était la rivière, mais c'est mais à des rires qui éclataient, j'ai reconnu que c'était la foule. Un jeune homme près de la fenêtre qui écrivait avec un crayon sur un portefeuille a demandé à un des gauchetiers comment s'appelait ce qu'on faisait là. La toilette du condamné, a répondu l'autre. J'ai compris que cela serait demain dans le journal. Tout à coup, l'un des valets a enlevé ma veste et l'autre a pris mes deux mains qui pendaient, les ramener derrière mon dos et j'ai senti les ondes d'une corde se rouler lentement autour de mes poignets rapprochés. En même temps, l'autre détachait ma cravate, ma chemise de batiste, seul l'embout qui me restait du mois d'autrefois. La fée en quelque sorte hésitait un moment, puis elle s'est mise à en couper le col. À cette précaution horrible, au saisissement de l'acier qui touchait mon cou, mes coudes me, me tressaillaient et j'ai laissé échapper un rugissement. Étouffé, étouffé, la main de l'exécuteur tremblait. Monsieur, m'a-t-il dit, pardon, est-ce que je vous ai fait mal? فوالا. المهم هذا هو لو تكست. دوك ثلاثة سطور اللي زايدين لتحت سون فو. المهم شارحين لنا بعض الكلمات. قال لك لي زيبوستي يعني كيبعد اونلوفي لا بوسيير، يعني نيطوايي داك الشعر اللي كيطيح وداك الشيء. لا شوميز او تيسو فان اي ليجي، شنو هي هادي؟ دو. La chemise de Baptiste, voilà. Trois ont tremblé, ont vibré. Naya, trois, tressaillé. Ou quatrièmement, un rugissement. Voilà, c'est ressemblant à celui d'une bête, le lion. وهداك تنقولوا حنا الزئير. Voilà, deux les questions. La première question, comme d'habitude, le titre de l'œuvre, d'où est extrait. اسمحوا لي تنهضر بشويه وتنهضر ثقيل لان راه فريمون راه ما تيبانش ليا باش نكونوا واضحين.
يعني فاش كتزيد تكبر باش تشوف راه ما كتبانش لك الصورة. دونك titre de l'œuvre من extrait, c'est le dernier jour d'un condamné. Prénom et nom de l'auteur, c'est Victor Hugo. Genre littéraire de l'œuvre, c'est un roman à thèse. Date de publication. إلا قريت مزيان c'est publication. المهم حنا متفقين ان في الكوندانيمون عندنا جوج ديال لي دات. عندنا لا دات دو باريسيون اللي هي 1829، وعندنا لا دات دو بوبليكاسيون هي 1832، 3 ans après. قلنا في الاول تبوبليا لو رومون سون نون سون بريفاس، وتا تبوبليا عند فاش بان المره الاولى سون برينون دو لوتور، سون نون دو لوتور، سون بريفاس، وتا لا دات دو بوبليكاسيون عاد اللي كانت في 1932. المهم انا راه ما كيبانش ليا مزيان. الا كانت بوبليكاسيون 1932 1832، الا كانت باريسيون راه هو بان في 1829. يعني بان 1829 وثلاث سنين من بعد عاد بان في 1832. De quel chapitre l'œuvre parmi ces extraits? Bien sûr, le chambre d'hôtel. حيتاش هنا كما كتلاحظوا c'était une scène اللي فيها لا تواليت، لا dernière toilette du condamné. يعني فين كما كنقولوا حنا كيوجدوه باش يمشي يتكونداني، كيقطعوا ليه شعرو باش ديك الاعدام وداك الشيء يكون هو هذاك. Donc la bonne réponse c'est C, d'une chambre de l'hôtel de la ville. Troisièmement, compléter le tableau après l'avoir occupé. Personnage, une action accomplie. L'homme au chapeau à trois cornes. L'homme au chapeau à trois cornes. Chauffe-eau de l'homme au chapeau à trois cornes. Le plus grand, face rouge, il portait un chapeau là. C'était lui, c'était le bourreau. Le bourreau. Donc, شنو كان تيدير هاد le bourreau? Mhm. Et l'homme au chapeau à trois rangs. Donc, les épousseter doucement avec sa propre main. يعني ملي كانوا كيقطعوا ليه شعرو، يعني غتلقاو الجواب هنا. جي هنايا les épousseter avec sa grosse main. هنايا الجواب les épousseter هنايا. هنا هادشي شنو كان تيدير. واخا السؤال الثاني قالك كوب لي شوفو du condamné. شكون هو اللي كان كيقطع الشعر ديال لو كونداني؟ C'était les valets. C'était l'un des valets. Donc l'un des valets اللي التابعين ديال لي بوغو هما اللي كانوا كيقطعوا ليه لي شوفو ديالو. عاوتاني لان دي فالي واحد منهم هو اللي توتاكو هنايا كاينه في الاخر. توتاكو l'un des valets m'a enlevé ma veste et l'autre après a pris mes deux mains qui pendaient. فهمتي؟ يعني تعزل اي اكسيون من هادو حيت هما اللي كانوا خدامين هنايا حتى هي صحيحه. Troisièmement, nouer la corde autour de mes poignets. حتى هما l'un des valets. فهمتي؟ هاد السؤال تيتعاود بزاف وهما راه يعني هادو هما ثلاثة د الناس اللي كانوا خدامين كيديروا هادشي، اللي كيقطع ليه شعرو لان دي فالي. هذا لون موش دان ان شابو ا تخوا كورن. فهمتيني؟ هو اللي كان بيدو كيديجاجي دوك لي شوفو اللي كيطيحوا لا بوسيير وداكشي. لان دي فالي هو اللي كان كيقطع ليه شعرو. لان دي فالي هو اللي مثلا حيد ليه حوايجو. ولان دي فالي هو اللي كان تيربط ليه يديه مورا ظهرو. Que remplace chacun des deux prénoms soulignés dans le texte. نرجعوا لو تكست. Le prénom souligné. أنا ما تيبانوش. C'est difficile de travailler comme ça. Cela. J'ai compris que cela serait demain dans le journal. Cela يعني qu'on remplace les deux prénoms. Selon كيهضر علاش؟ لأن هنا un jeune homme près de la fenêtre qui écrivait. C'était un journalier. هاد الجورنالي شنو سول أن شنو هادشي. قال ليه تواليت ريبون j'ai compris que cela يعني شنو تيقصد بيشيخ cela on parle de sa condamnation ولا de son exécution يعني غدا في لو جورنال l'exécution ديالو غتكون في الجورنال.
هذا شنو كتغومبلاسي؟ كتبان هي الكلمة الثانية اللي مسطرة. جي. ياك ما جي. J'ai senti au froid d'acier dans mon cheveu. J'ai aidé remplace le condamné à mort. راه خصكم تلاحظوا واحد القضية، راه مرة كاينة كو رومبلاس، ماذا يعوض، ماشي من يعوض، ماشي كي رومبلاس. حيت كاين شي وحدين يقول لك بحال دابا جو، هذه كتغومبلاسي اون بيرسون، كتغومبلاسي الكونداني ا مور. ولكن سولا اون بارل دو لاكسيون، اون بارل دو فيت ان غدا راه في الجورنال غيكون الخبر ديال الاعدام ديالو مكتوب، لان الصحفي كاين كيكتب. Dégager du texte. Trois expressions présentant le bourreau comme un monstre. نرجعوا le texte. La porte. Donc le premier, le plus grand, le plus vieux, était gras et avait la face rouge. اصلا هذا بعدا ملي تنقولوا لو بلو غران، فهمتيني يعني هذه علامه على انه، فهمتيني يعني لو بلو غران يعني ان كلهم دي مونستر ولكن هو لو بلو غران. il était gras يعني غا يعني بحال تنقولوا حنا شي واحد في شكل، فهمتيني. افي لا فاس روج يعني بحال اللي قلت غليظ وجو روج ولا نتوما عارفين ملي كنستعملوا لو روج سي توجور بور اكسبريمي لا كولير. المهم هادو ثلاثه تقدروا ديروهم. لو بلو غران، لو بلو فيو تقدر ما تكونش كذا، ولكن لو بلو غران était gras avait la face rouge. هادو ممكن. la façon avec laquelle il parle de son chapeau يعني ملي كنقول chapeau à trois cornes déformé، يعني وصف عادي لشي شخص واحد اخر، ولكن الطريقه باش هضر عليه هنا الفيكتور هيغو هذه هي تقدر تدخلها في انه un monstre. À peine assis, les deux autres se sont approchés de moi par derrière comme des chats, puis tout à coup j'ai senti un froid d'acier dans mon séjour, ont grincé à mes oreilles. Mes cheveux coupés. هنا ما كنهضروش عليه. Il y avait un grand bruit. Doucement avec sa grosse main dans ma chapeau. مثلا عاوتاني هنا sa grosse main، فهمتيني. يعني تقدروا تقولوا لو بلو غران sa grosse main la face rouge était gras. هادو كلهم فهمتيني يعني gras rouge grand grosse، هادو كلهم سميتو. demander indigu chutier tout à coup les فوالا هادو هما اللي المواصفات اللي نقدروا نستعملوهم بوغ اكسبريمي كو ان لو بوغو était un monstre، كان بحال شي وحش. relever dans le texte quatre mots appartenant au champ lexical des vêtements. هادو نقدروا نلقاوهم ببساطة في هاد الباراغراف ديال توتاكو. هذا توتاكو جي ما فيست، نتأكد مزيان من السؤال. فيتمون فوالا، الملابس. ملابس يعني شنو غنمشي ندير هكذا. فوالا دونك ما فيست، كاينه ما شوميز ما كرافات. صافي هما بغاو 4. توتاكو فالي ما فيست ها وحده. rouler lentement mes poignets en même temps. Ma cravate 2, ma chemise 3. Le col, l'embout qui me restait de moi autrefois. Ce l'embout. Voilà. Donc le col, la chemise, la cravate et la veste. هادو 4. J'ai senti un froid d'acier dans mes cheveux. automatiquement كما واحد القضية قبل ما نشوفها غالبا هادي hyperbole، فهمتيني. un froid d'acier، فهمتيني. dans mes cheveux automatiquement c'est une hyperbole. علاش؟ لأن كاينة une exagération، فهمتيني. فوالا الاسيي هو بحال قلتو الفولاذ، بحال قلتي يعني بردون فولاذي. يعني ça se voit que on parle d'une figure de style اللي فيها une exagération pour montrer زعما l'horreur vécue في les derniers moments par le condamné à mort. donc c'est une hyperbole. نقول لكم اخرين علاش
ماشي antithèse لأن ما عندناش شي كلمة ضد ديالها في هذه الجملة هذه. ce n'est pas une répétition, on ne voit pas une répétition en fait. ما كاينش شي حاجة كتعاود. J'ai senti un froid d'acier dans mes cheveux. ما كاينش شي حاجة كتعاود. Une comparaison, automatiquement on n'a pas une un outil de comparaison. ما كاينة la com, la semblable donc فهم يعني الكومباريزون والميتافور شنو خصهم؟ خصهم على الأقل مشبه ومشبه به. هنا on ne voit pas un froid d'acier comme quoi ولا un froid d'acier ressemblant à quoi ما عندناش. Donc c'est automatiquement une hyperbole. باش تأكدوا من الجواب ديالكم. السؤال الثامن. À cette précaution horrible au saisissement de l'acier qui touchait mon cou, mes coudes ont tressaillé et j'ai laissé échapper un rugissement étouffé. La main de l'exécuteur a tremblé. Cet énoncé permet de créer, en fin de texte, une atmosphère de grande indifférence, peur, satisfaction, curiosité. Lorsqu'il y a une curiosité, je ne vois pas. Satisfaction, ما كايناش. Peur, ما كايناش. Indifférence, ما كايناش. Glissement de l'acier qui touchait mon cou. Bon, ben, la satisfaction, je ne vois pas une satisfaction. Je ne vois pas une curiosité. Une indifférence. نو حيتاش نقول لك علاش ما كايناش انديفيرونس. حيتاش لو فالي ملي غادي يقيسو راه غادي يقول ليه مسيو زعما واش اسكو جو فوز في مال. فهمتيني يعني كاين واحد البريكوسيون يعني كاين واحد الحذر. جو سوبوز كو il y a de la peur. فهمتيني اصلا دابا حنا مشينا بعيد. هاد اوغيبل كتعرفوا شنو هي اوغيبل؟ اوغيبل هي شي حاجه اللي اوغيبل يعني شي حاجه اللي كتخلع بزاف. فهمتيني يعني جوستيفي لا ريبونس ديالي نقول déjà l'auteur a utilisé le mot horrible. Le rugissement étouffé. La main de l'exécuteur a tremblé. ترعدات. مليش كنترعدو حنا واش كنترعدو من اللامبالاة؟ لانديفيرونس هي اللامبالاة. لا سيتيسفاكسيون هي الفرحة او لا سيتيسفاكسيون هي الشعور بالاكتفاء. فهمتيني يعني انت ساتيسفي يعني ما خاصك حتى خير. كيوريوزيتي هي بحال اللي قلتو كيوريوزيتي جو سوي كوريو يعني شي واحد كيبغي يعرف الحاجة. الفضول لا كيوريوزيتي هي الفضول. بقات لنا لا بور لان كلشي تيدل عليها يعني ما ريبونس نقدر نقول سي un énoncé permet de créer la peur parce que les termes utilisés tels que horrible, trembler, le rugissement étouffé ce sont des mots qui désignent la peur اللي كيهضروا على la peur. فهمتيني نقدر انا عاوتاني بلا ما نسميتو نقول سي un énoncé permet de créer la peur parce qu'on sent la peur de du condamné et aussi la précaution euh, avec la peur des deux valets qui sont en train de faire la toilette au condamné. Recopier la bonne réponse. حنا جاوبنا 9. Pourquoi d'après vous les deux valets, le bourreau, le prêtre, les gendarmes, paraît-il voix basse autour des condamnés? Présentez-vous une opinion deux en une ou deux phrases. Donc moi je peux dire que la raison pour laquelle le valet, les gendarmes, le prêtre, le bourreau parlaient d'une voix basse, peut-être parce qu'ils parlaient des derniers préparatifs du condamné afin qu'il soit exécuté, peut-être parce qu'ils voulaient donner un peu de paix à l'âme du condamné, d'accord, lui est tranquille parce qu'il ne savait pas à quoi il pensait. Donc cette personne ne parlait pas, était silencieuse. On ne savait pas à quoi il pensait, donc on ne voulait pas la déranger. Peut-être qu'il pensait aux personnes chères à elle, les personnes qu'il aime, telles que sa maman, sa fille et sa femme. Peut-être qu'il était en train d'exaucer ces derniers, ou bien demander pitié auprès de Dieu, d'accord, faire des prières. Donc, il fallait un peu. C'est comme s'il était en train de préparer. Deuxièmement, là, peut-être que normalement, il ne devait pas trop parler de ce qu'il va suivre parce que le condamné, parce que normalement, pour les condamnés à mort, on essaie le plus de ne pas les embêter, d'accord, avant l'heure de l'exécution pour éviter toute panique ou bien toute peur qui pourra déclencher des problèmes lors de l'exécution.
انا قلت لك دابا خمسه ولا سته د الجمل، نعاود نشرحهم اللي بغيت السؤال يعني تيقول لك علاش لو فالي ولا الناس اللي معاه سميتو كلهم تيهضروا بافوا باس. حنا عارفين انهم تيهضروا بافوا باس اما احتراما للشعور ديال الكونداني، بوتيتر كيفكر في الناس اللي كيبغيهم اخر مره، كيفكر في حياته اللي غتسالي في كيلكو مينوت، بوتيتر كيصلي في نفسه، كيدعي الله انه يغفر ليه ولا شي حاجه بحال هكذا. بوتيتر كيستمتع بدوك اللحظات اللي بقات، ماشي كيستمتع ولكن بغى يعني ما كاينلاش نبرطو بالهضره ديالنا حنا طونك فالي بوغو اي جوندارم. بوتيتر دوك التحضيرات الاخرين ما خصش يسمعهم لو كونداني ا مور باش ما يبانيكيش، ما يبقاش يترعاد ولا يبقى يتخربق. يعني خصهم يعطيو واحد لو كالم باش ملي يمشي تيكزيكوتا يعني كالمومون. هادشي كامل راه قلتو، يعني انت اختار الجمله، المهم اني تفهم السؤال وعبر عليها بالطريقه اللي بغيتي. وصلنا السؤال العاشر، ما كيبانش. بونسون بونس فريمون ما كيبانش. Pensant avoir fait du mal au condamné, le bourreau lui demande pardon à la fin du texte. Cette réaction du bourreau vous paraît-il compréhensible? Justifiez votre avis en une phrase ou deux. والناس سمحوا لي نقول لكم واحد القضيه، والله اعلم الا كنت غلط شي واحد يصححني. هاد لا كيستيون كنحس انها غلطه ماشي صحيحه. علاش؟ ان راه سو ني با لو كونداني اللي كان تيوجد ما كانش سي با لو بوغو اللي كان تيدير هاد لي زاكسيون، سي با لوي كي دوموندي باردون. الا قريتي القصه مزيان راه لان دي فالي، لو بوغو ما كيقيش الكونداني، ما كيبقاش يدير ليه لا تواليت ديالو، يلا هو دار حركه وحده انه نظف ليه سمي، يعني نظف ليه لي شوفو اللي كانوا اوتور دو سون كو، لا بوسيير وداك الشيء اللي جايه من التراكمات ديال السجن. جو ne pense pas que c'est le bourreau اللي قال هاد الجمله. انا جو بونس كو سي لان دي فالي، الا قريتو لو تكست مزيان راه سي لو فالي اللي كان تيدير هادشي. مورا جات هاد الجمله فاش قاصو، جو سي با سي جي مال كومبري، شي واحد يصححني في لي كومونتير، مي جو بونس كو لا كيسيون اي فوس. Le valet qui a demandé pardon, l'un des valets qui a demandé pardon, c'est pas le bourreau. Mais de toute façon, كتبقى la réponse لأنه c'est une réponse personnelle، يعني تقدر تقول فيها اللي بغيتي. قال لك cette réaction du bourreau vous paraît-il compréhensible ولا du valet. المهم حنا نتعاملوا معاه بحال اللي ما فهمناش. يعني واش كومبريهنسيبل يعني واش مفهومه، يعني يعني حيت حنا اوتوماتيكمون نقولوا واش واحد غادي بواحد باش يعدمو، وملي قصحو شويه في يديه كيقول ليه واش كومبريهنسيبل. il faut comprendre une chose، خصنا نفهموا واحد القضيه، ان ليكزيكسيون ما كتعنيش انني نعامل شي سجين ولا نعامل شي واحد بشي طريقه خايبه. يعني اذا تعامل شي سجين بطريقه خايبه فهذا تيعني يعني المستوى الاخلاقي المنحط ديال السجان، انه هو تيقضي العقوبه ديالو، ما خصكش تتجاوز معاه الحدود ولا دير معاه شي تجاوزات ولا شي حاجه، لا تيدوز المده ديالو او لا عنده واحد الحكم بالاعدام ما تعنيش انك نعطيكم انا اكزومبل بسيط. مثلا حنا الحولي ديال العيد فاش كنذبحوا الحولي ديال العيد، راكم عارفين ان من السنه ان ما خصكش يعني تجرحو ولا دير ليه شي حاجه خايبه. هذا راه بصح هو في الاخر غيموت غادي تذبح، ولكن هذا ما تيعطيكش اوتوريزاسيون انك تألمو، انك دير ليه شي حاجه، لا خصك تخبي عليه الموس. الا عندكم حولي ولا كثر غادي تذبحوهم، ما خصكش تذبح حولي قدام حولي. يعني هادشي نتوما الحمد لله حنا كلشنا عارفين هاد القضيه، ان ما كيتذبحش حولي قدام حولي. فهمتوني؟ يعني كنحتارموا لا ميم شوز هنايا. يعني pour moi c'est une action compréhensible parce que le fait que le condamné à mort va être exécuté ne permet pas qu'on lui fait du mal avant son exécution. هذا هو الجواب ديالي. فهمتيني؟ يقدر يقول لك شي واحد non je ne comprends pas cette réaction parce que le bourreau est illustré comme un monstre qui est en train d'exécuter des personnes. حنا هنا ممكن يكون هذا جواب صحيح. علاش؟ الا مشيتي مع النظره ديال فيكتور يقول لو بوغو مي الا شفتي بطريقه يعني محايده تقول هذاك لو بوغو خلي. كما تنقول لكم ديما في الكونداني امور كانوا عندنا جوج ديال لي كونداني امور. فيكتور هيغو كان تيدافع على كل شيء، ما كيدافعش غير على الناس اللي رسمهم لنا بواحد الطريقه زوينه بحال هذا لو كونداني هذا. كان تيدافع حتى على لو فخيوس اللي باه قتال وهو قتال وربما العائله ديالو كامله مجرمه. يعني هو كيدافع على لا تيز ديالو هي لابوليسيون دو لا بون دو مور كيلكو سوا لا بيرسون. فيكتور هوغو باش يدافع على هادي خصو يبين هو كلشي خايب، لان نقدروا مثلا يكون شي واحد مثلا قاتل شي 50 واحد وفيهم اطفال وفيهم نساء معذبهم. يعني هذا ربما انت غتقول هذا ما تسوقش ليه كما سوقتي لهذا الكونداني مور ما يبقاش فيك. فيكتور هوغو بغى يدافع على كلشي، هذه من جهه.
ولكن انت ملي كتقرا القصه ماشي ضروري تتبنى الفكر ديال فيكتور، لان انت عندك العقل ديالك، ممكن تمشي مع فيكتور هيغو في شي حوايج، ممكن ما تمشيش معاه في شي حوايج. منهم هاد القضيه لو بوغو تيبقى تيدير الخدمه ديالو. يعني الا هو جسدو لنا كوم مونستر، ما خصناش حنا نتعاملوا معاه كوم مونستر. فهمتيني؟ حيت البوغو يقدر يكون عنده وليد ولا بنيته ويكتب شي نهار واحد القصه ويحكي لينا على الانسانيه ديال باه، يقول لك باه راه كان عبد المأمور، يعني اللي تتقال خصو يديرها ما فهمتي. وكانوا كيبقاو فيه الناس تير ليكزومبل ديال انهم ملي قاسوا خاف لا يقصحوا. فهمتيني؟ ولكن لا ريبونس لا بلو زعما هيومن، لا بلو بروش دو لا رياليتي، هي اللي قلت انا في الاول. Cette action est compréhensible parce que même si le condamné à mort va être exécuté, يعني ولو أن الكوندامني à mort غادي للموت ديالو أو للحتف ديالو، cela ne permet pas à une personne de lui maltraiter ou bien de lui faire du mal avant son exécution. هذا لا يسمح لشي واحد أنه يتريتيه بشي طريقة ما مزياناش، أو لا يقصحوا او لا يعدموا بشي، يعني يسبب ليه دو مال، يعني يدير ليه شي حاجه خايبه قبل ما يتعدم. وهادو هما الاسئله ديال الكومبريونسيون. كما قلت لكم كل واحد، يعني المهم عندي انا شرحت السؤال وشوف انت الطريقه اللي جاوبتي بها، راه ما تعنيش ان الاجوبه ديالي هما اللي صحيحه، سوبو انك فهمتي المهم انك فهمتي السؤال. وطريقه الجواب بطبيعه الحال راه كاين بزاف د الاحتمالات انا قلتهم. La production écrite sujet. Dans un de ces articles, le journaliste écrit: Il arrive parfois que des foules de gens se réunissent par curiosité autour d'une personne en difficulté à la suite d'un accident, d'une dispute, de la perte d'argent ou d'un objet, uniquement pour regarder ce spectacle. Partagez-vous le point de vue de ce journaliste. Vous rédigez un texte d'une quinzaine de lignes dans laquelle vous exprimez vos opinions. Vous l'appuierez en moyen d'arguments et d'exemples précis et pertinents. يعني كوم دابيتود كيقولوا لكم بيرتينون اي ارغيومون، ولكن اللي بغيتكم تنتبهوا ليه شحال طلبوا منا، طلبوا لنا 15 سطر. اوتوماتيكمون خصني نكون فكرت 15 سطر، خصني نقول جوج مقدمه، ثلاثه خاتمه، اولا ثلاثه مقدمه، جوج خاتمه، 10 الوسط. اوتوماتيكمون خصني نقسم. عافاكم ما تتعاملوش مع البرودكسيون اكريت بحال انت كتكتب شي كتاب. وحتى الكاتب اللي كيكون تيكتب شي كتاب راه كيكون عنده نظام، ها شحال غنكتب هنا، شحال غندير هنا، شحال غندير هنا. لا ميم شوز، يعني نكون انتيليجون ونحاول نقدم اون ميور انتروداكسيون. انا الطريقه اللي كندير ديما واللي هي صحيحه 100%، انني ديما كنحاول نستغل لينونسي لو سوجي كنستغلو في الانتروداكسيون. بحال دابا هذا يمكن يوفر عليا 4 ديال السطور، غير ماشي غندير بزاف. غنكتب مثلا انا ان جورناليست a écrit dans un article que parfois il arrivait que des foules de gens se réunissaient par curiosité autour d'une personne en difficulté, peut-être à la suite d'un accident ou d'une dispute, de la perte d'argent ou d'un objet, uniquement pour regarder le spectacle. نقدر نعاود هذا السوجي، نقدر نكتبو كما هو، راه صحيح الا كتبتيه كما هو صحيح. الا هزيتي من دون ان دو سي زارتيكل حتى regarder ce spectacle بوان، فهمتيني؟ وتبدا الموضوع ديالك بيرسونيلمون جو نو بارطاج با ولا جو بارطاج سو بوين دو فيو افيك سو جورناليست، ونبدا العرض ديالي راه صحيح مليون في المية. ويمكن لكم تسولوا الاساتذه ديالكم ياكدوا لكم هذا الموضوع. وهذا الميثود راه الاساتذه ديالكم وسولوا يعني الناس اللي كبر منكم راه كانوا كيخدموا بهذه الطريقه. وكانت هذه من التقنيات ديال البرودكسيون اكريت، انه تيقول لك شوف ديما شت السوجي، الا بان لك السوجي طويل وزويون ومقاد ومكتوب راه يمكن لك تستخدمه. لان فين هو السؤال في نظركم؟ السؤال في هذا السوجي هذا فين هو؟ راه السؤال كيبدا من بارطاجيفو لو بوين دو في دو سو جورناليست. وهاد الجمله هادي جو بو لا موديفيي ونحطها حتى هي صالحه ونزيدها في الانتروداكسيون. شنو غنزيد عليها؟ اسكو personnellement est-ce que je partage le point de vue de ce journaliste، وندير بوين دانتيروغاسيون ونبدا الجواب ديالي. جو بارطاج، فهمتيني؟ ولا est-ce que je partage le point de vue de ce journaliste، وندير بوين دانتيروغاسيون بوين ونهبط في الديفلوبمون ديالي ونقول personnellement je ne partage pas ولا je partage ce point de vue ونبدا. فهمتيني؟ ولا حبستي في هذا لو سبيكتاكل وزدتي عليه واحد الجمله، فهمت؟ بحال دابا كتب، تقدر تكتب تموديفيها تكتبها بطريقه اخرى. الى غيف بارفوا كو دي جون توصل هنا بوغ روغاردي سو سبيكتاكل، وندير هنا فيرغول ونكتب سيتي لي بارول دان جورناليست دون ان ارتيكل بيرسونيلمون جو بارطاج ونبدا معاه. فهمتيني؟ ولا ندير النقطه هنا، نكتب من الى غيف ندير
نجي نبدا الموضوع ديالي. il arrive parfois طق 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 ونكتب. فهمتي هادشي خصكم تكونوا اذا ميتريزيتو الدرس ديال الديسكور ديريكت الديسكور انديريكت راه يكون حسن، لان تقدروا تشدوا هاد الجمله كامله وتردوها في الديسكور انديريكت. لان هنا عندنا الديسكور ديريكت، عندنا الديسكور ديريكت حيت عندنا دون ان جورناليست ايكري دو بوين لي بارول ديال الجورناليست. ديسكور انديريكت هو اللي كنشد هادشي و جو رابورت لي بارول دي جورناليست، يعني نقدر في الانتروداكسيون ديالي جو بو رابورتي لي بارول ديال هاد الجورناليست ونهضر عليهم. واخا هذه بالنسبه للانتروداكسيون. بالنسبه للديفلوبمون راه اون سي تري بيان. نقدر نقول انا مثلا، انا بيرسونيلمون نقدر عندي جوج افكار. نهضر لكم مثلا على الاولى. نقول بيرسونيلمون جو بارطاج سي تا في دون 70% دي كا، يعني 70% من الحالات جو بارطاج سي تا في باسكو جو فوا دي بيرسون qui sont autour du blessé ou bien de la personne qui a subi un vol. D'accord? Ces personnes-là ne présentent aucune aide. D'accord? Ils sont là juste avec ses téléphones, bah, avec leur téléphone mobile. Ils sont en train juste de filmer la scène pour la publier sur les réseaux sociaux tels que Facebook, Instagram ou Twitter. Donc, ou YouTube, bien sûr. Euh, ces personnes-là n'apportent pas une grande aide et des fois il y a des gens qui sont en train de souffrir alors que des autres sont en train de prendre des selfies avec leur téléphone ne contactent même pas la police, ne contactent même pas l'ambulance, les secours pour sauver cette personne-là. Ces personnes-là doivent jamais faire ce genre d'action parce que ces actions-là peuvent par exemple présenter même un grand danger. Parce que prenons l'exemple, si on a un accident d'une voiture qui est en train de brûler, le fait que les personnes sont autour de cette voiture peuvent engendrer l'explosion de cette voiture et cela pourra faire mal à toutes les personnes qui assistent à cette scène. Exemple. نقدر نقول dans les 30%, il y a des personnes qui sont qualifiées pour présenter des secours. Par exemple, si on a un vol et qu'on a un policier qui est dans sa voiture, il peut bien sûr agir et faire une action qui peut sauver la mise ou bien euh, arrêter l'agresseur. Aussi, s'il y a des personnes qui participent ou bien qui ont vécu cette expérience, ils peuvent bien sûr appeler les secours, appeler la police. Il se peut que parmi les gens qui sont autour du blessé lors d'un accident, par exemple, il se peut que la personne soit un docteur ou bien un infirmier qualifié pour présenter les premiers soins. هذه في الحالة ديال accident bien sûr vol. مثلا une dispute يعني هي المخاصمة ما بين الناس. On est tous d'accord que lors d'une dispute, on ne doit pas assister parce que ce sont des problèmes personnels. Il se peut que les personnes sont en train d'exprimer leur mécontentement à voix haute. Donc, ça ne nous permet pas de rester là à regarder ce genre de dispute, par exemple, entre les membres de la même famille, des amis ou bien des collègues de travail. La conclusion, en gros, personnellement, je demande à toutes les personnes qui assistent à ce genre de cas et des accidents, ou bien d'essayer de faire le nécessaire pour calmer par exemple, s'il s'agit d'une dispute, essayer de calmer les personnes, les persuader d'aller dans un coin plus tranquille pour pouvoir mieux exprimer leurs sentiments. Il se peut, s'il s'agit d'un accident, il se peut que je demande les secours, que j'appelle la police, que j'essaye de donner les premiers soins, donner à boire aux gens peut-être qui ont subi un accident, essayer de les réconforter parce que peut-être même s'il n'y a pas de dégâts matériels ou bien humains, il se peut que les personnes soient sous l'effet du choc. Donc je peux les réconforter au moins. D'accord? Présenter mon soutien. S'il s'agit d'un vol, il se peut aussi présenter le soutien parce que la personne, surtout s'il s'agit d'une femme ou bien même d'un homme, il se peut qu'il soit agressé à l'aide d'une arme blanche, donc ça va lui faire très peur, donc il faut essayer de le réconforter. فوالا هذه هي لا كونكلوزيون اللي درت فيها انا افي بيرسونيل. فهمتيني؟ تقدر تقول عاوتاني في لا كونكلوزيون، تقدر تزيد في لافي ديالك بيرسونيل، يعني تعاتب هذوك الناس اللي كيبقاو غير يصوروا باش يبارطاجيو في لي ريزو سوسيو داكشي. يعني هذا هو الموضوع عندنا واحد الجورناليست قال لك ان بزاف ديال الناس كيحضروا دي زاكسيدون وكيحضروا دي فول الشفره ولا مخاصمه ما بين الناس وما كيديروا حتى شي حاجه. هما غير بغاو يشوفوا لو سبيكتاكل. يعني هذا التصرف يعني لا يختلف اثنان اننا حنا
هذا تصرف خايب. يعني الا كنت حدا واحد لافول، سواء الا كانت اغريسيون لاكسيدون يعني نحاول نعيط للامبيلونس، الا كنعرف نحاول الا كانوا دي زينطومبيلات يعني دوموندي واش كاين شي طبيب ولا شي حاجه، ولا كنت انت طبيب ان شاء الله ولا انفيرمي تقدم لي سوان ديالك. الا كان شي فول ولا شي حاجه خصك تكون تحاولوا تريكونفورتيو لا بيرسون اللي طرا ليها لاغريسمون، يعني نحاولوا نعيطوا للبوليس، نديروا شي حل ولا شي حاجه. فهمتيني؟ ماشي غير تبقى غير تصور في فيسبوك الاهداف واهيه. كاين بعض الناس اللي داروا واحد لي زاكسيون زوينين، مثلا شافوا شي اغريسيون صوروا هذاك لاغريسور بحيث ان البوليس تمكن من بعد انه يشدو. هذا افونتاج. ولكن باش تصور بوغ لو فان، ولا الناس مثلا طايحين حداك في اكسيدون وانت كتاخد دي سيلفي، ما يزيدوا لك حتى شي حاجه، ولا كدير اون فيديو، يعني سو ني با. يعني هذا هو الموضوع ديال لو تكست. تنتمنى تكونوا فهمتوه نهار الامتحان، وكنتمنى انكم تكونوا جاوبتوا عليه. المهم هذه الجهه ديال مراكش اسفي. الامتحان واخا كان على الكونداني امور، جو بونس انه كان في المتناول. لا فيغور دو ستيل كانت الاسئله كيكونوا صعاب، لا سيتوياسيون جو نو فوا با كاع ما سولوش على لا سيتوياسيون، سولوا عليها بطريقه اخرى. هو السؤال الثاني يعني في كاين اون اون راه هذا الشيء. يعني كان سؤال زويون بحال السؤال ديال كازا 16، حتى لا سيتوياسيون ديال تسولات بواحد القالب زويون. يعني قالوا لهم اليد ديال هذه الجمله هذه، قولوا لنا فين كاين هذا لو تكست ديالها هنا. ما قالوش لك هذه الهضره، قالوا لك غير قول لنا فين كاين هذا لو تكست. وكما جاوبنا عليه كان هو الجواب السي. ليكسبرسيون كريت حتى هي في المتناول، اذا فهمتيها راه غتكون في المتناول، والحمد لله راه بانت لي مفهومه، والله اعلى واعلم. لي كيستيون حتى هما في المتناول. يعني بزاف ديال الناس كيخافوا من الكونداني امور، مي جو بونس هذا الامتحان كان في المتناول، وكنتمنى انكم تكونوا جاوبتوا عليه. نعاود نقول لكم، ناكد لكم مره اخرى، هذا الامتحان ماشي نهايه العالم. اللي جاب مزيان داكشي اللي بغينا، اللي ما جابش مزيان خصو يعرف انه ممكن يعوض في الوطني. الا ما عوضش اصلا في الجهوي اصلا بالمواد الاخرين، يعني حاول على الاقل يجيب معدل. الجهوي كامل على 25%، والقسم ديالك على 25%. يعني مهما كانت النقطة، إلا دخلتي وحنيتي الراس وعرفتي الأخطاء ديالك وما كررتيهمش، راه تقدر إن شاء الله في نقطة القسم تعوض، وتدخل كما كنقولوا حنا بالدارجة المغربية ديالنا، تدخل الامتحان الوطني بالتعادل. خصك 10 باش تنجح. ومن طبيعة الحال الناس اللي عندهم طموح انهم يجيبوا نقط كبار وداك الشيء، راه دوك حتى لا سميتو يحاولوا يعوضوا ما امكن بالامتحان ديال القسم، ويدخلوا الوطني بيان بريباري، ويوجدوا راسهم ان شاء الله لما احسن. هاد الاسئله عاوتاني وهاد الاجوبه بطبيعه الحال اللي فات باش تعرفوا راسكم فين كاينين، ولا جاتكم واحد النقطه ما تتفاجئوش، تعرف راسك فين جاوبتي مزيان فين غلطتي. وربما هاد التصحيح هذا يفيدك ان شاء الله الا دوزتي الامتحانات ديال الباك، لان الامتحانات ديال الباك راه فيهم حتى هما دي غومون. الا جبتي مزيان في الفرنسي وهي المعامل 4 في الباك، راه ديك النقطه راه مزيانه ليك. يعني الا شفتي هاد التصحيح هذا، راه التصحيح اللي ممكن يفيدك. بالنسبه للاخرين اللي بغاو الجهات الاخرين، كما تنقول لكم ديما، المهم هو التصوير يكون مزيان. لاحظتوا دابا راه هاد جوج ديال لي بيرسون اللي صيفطوا ليا، يعني بقاو كيصوروا وكيعاودوا، ورغم ذلك النتيجه ما كانتش 100%. يعني حاولوا عافاكم تصوروا بطريقه مزيانه. ولا اللي كيعرف فوتوشوب ولا شي حاجه، يحاول يصور ويقاد التصويره ويصيفطها كما داروا هما. على الاقل قطعوا التصويره، يعني باش جاتني انا سهله باش نحطهم كاملين قدامكم ونجاوب عليهم. اذا ما بقى لي غير نتمنى لكم ان الله يسمعكم واحد الاخبار الخير بخصوص النقطه، والله يوفقكم في اللي جاي. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعافيه، يعني من بعد ما ساليتوا الامتحان ديالكم الجهوي. نتمنى تكونوا ارتحيتوا شويه، ريحتوا راسكم، نسيتوا شويه. ما كنتش باغي مباشره نبدا التصحيح، كنت باغي نحاول ننظم ما امكن شي طريقه اللي غادي نصحوا بها. فلذلك هاد البريزونطاسيون الصغيره غتكون في كاع لي فيديوهات اللي فيهم التصحيحات ديال الجهوي. طريقه العمل غتكون كالتالي: غادي نبداو نصحوا ان شاء الله كل جهوي على حسب الجهات اللي عندنا. وبطبيعه الحال غادي يعني الجهه اللي وصلتني في الاول غادي نخدم بها، يعني ما كاينش ما نسبقش جهه على جهه. الجهه اللي وصلتني غادي نخدمها، وغادي نحاول ان شاء الله نبارطاجيو معكم في فيديو مفصل الطريقه ديال الاجوبه، باش نحاولوا نديروا تصحيح جماعي. ولكن كاين واحد النقط خصنا نتفاهموا عليها. كما تنقول لكم ديما، انا ماشي تنفرض الراي ديالي، يعني ماشي الراي ديالي هو اللي كاين. يعني ما يشوفش شي تلميذ التصحيح ديالي ويعتبر راسو هو راه غلط مليون في المية. فلذلك انا التصحيح ديالي ما يكونش فورميل، لانه لا زعما الا جيت بقيت نصحح معك سؤال بسؤال، هذا لا زعما لا يسمن ولا يغني من جوع. ما غيزيدك حتى شي حاجه وما ينقص لك حتى شي حاجه. فلذلك الميثود وديجا راه كاينين اساتذه الله يجازيهم بخير ديجا، يعني خداو هذه البادره وبداو التصحيح. وكاين الناس اللي خدموا مع الاساتذه ديالهم. يعني التصحيح في حد ذاته ماشي غنديروه بالطريقه التقليديه، يعني هذا السؤال شنو خصك تجاوب فيه بالضبط، ولا ما جاوبتيش راه غلط.
الطريقه اللي غندير غنحاول ندير واحد الفيديو تفصيلي للامتحان، نحاول نشرح فيه شنو هما الاسئله اللي كانوا والاجوبه اللي ممكن يحتمل. فهمتيني؟ يعني ما لانه يعني ما كاينش غير جواب واحد، ممكن كل سؤال يكون عنده خمسه الاجوبه، باش هكذا نرضي جميع الناس اللي غادي يشوفوا الفيديو. يعني يعني كاين مثلا استاذ تيقري واحد القسم، كيفاش غنقول لكم، يعطي الطريقه ديالو للتصحيح بالطريقه ديالو اللي كان تيشرح للتلاميذ ديالو. الا شافوها ناس وحدين اخرين يقدروا يحكموا على راسهم انهم راه جايبين صفر ولا ما جايبينش نقطه مزيانه ولا غادي. فانا مبغيتش ندير الطريقه، انا كما القناه ديالنا يعني موجهه للتلاميذ ديال المغرب كامل والتلاميذ اللي كاينين كاع تيقراو هاد لي غومون هادو في العالم. يعني فضلت انني نشرح السؤال، يعني في التصحيح ديالنا نشرحوا السؤال نفهموه، وشنو هما الاجوبه اللي ممكن يحتمل هذا السؤال. انت كتلميذ شنو غادي يبقى عليك؟ غتبقى تشوف راسك واش انت كاين في هذه الخانه، يعني واش انت على الاقل اهم حاجه، ماشي على الاقل يعني اهم حاجه واش انت فهمتي بعدا السؤال. وديك الساعه طريقه الجواب راه انت حجيج نفسك، انت الاستاذ ديال راسك. انت ممكن تشوف تقول انا واش جاوبت مزيان واش ما جاوبش مزيان، هذه من جهه. من جهه ثانيه لو فيت انك تجاوب مزيان ولا ما تجاوبش مزيان ما تنساش ان كاين عوامل اخرين، الخط ديالك، الاورتوغراف. فهمتيني؟ يعني ما تقولش راه يعني ماشي، يعني هذا الفيديو هذا ماشي وسيله باش ربما تقول انا تمشي مثلا وتقول لا هاد النقطه اللي عطاوني ماشي ديالي غنطالب باعاده تصحيح. اعاده التصحيح هو حق ديال كل تلميذ، هذه متفقين عليها. ولكن تتمنى يعني ما تبازاش غير على الفيديو ديالي وتقول انا نطالب اعتمادا على هذا الفيديو اللي شرح فيه هذا الاخ هذا الامتحان هذا فانا عندي صحيح او انا عندي غلط. لا، ما خصكش تقول هاد الهضره. يعني الا كنتي مريكوبيري الوسخ ديالك خصك تعاود تشوفو تصحو مع ناس، تشوف لي فوت دورتوغراف، تشوف لا غرامير، تشوف يعني التركيب ديال الجمله واش المعاني صحيحه ولا ما صحيحاش. المهم هادشي اللي بغيت نفهمكم. يعني اول حاجه فهو ما يكونش تصحيح فورمال، يعني هاد السؤال شنو خصني ندير فيه، قد ما يكون شرح ديال الامتحان باش كل يعني كل تلميذ واخا يكون الاختلاف ديال الاساتذه ديالو، واخا يكون ما عمرو سمع شي فيديو ديالنا يعني ما عارفش طريقه الشرح ديالي ولا شي حاجه، يلقى راسو يعرف كيفاش يجاوب على راسو. والحاجه الثانيه، هاد الاجوبه اللي كنقول هنا ولا اللي غادي نقول هنا تتحتمل الخطا، نقدر نكون انا غلط وتكون انت صحيح، ونقدروا نكونوا بجوج صحاح ونقدروا نكونوا بجوج غالطين. يعني ماشي تعتمد عليها في شي خيارات الا بغيتي ديرهم في حياتك ولا شي قرارات بغيتي ديرهم في حياتك. يعني الهدف ديالي انه نشرح الامتحان ونشرح الاسئله ونقول لك شنو الاحتمالات ديال الاجوبه اللي ممكن يكون. اذا غنبداو على بركه الله في الامتحان ديال اول يعني الامتحانات ديال الجهوي. يعني هذه كانت مقدمه، ومن بعد غيكون ان شاء الله كل فيديو مخصص لكل جهه معينه. نتمنى انكم تتبعوا معايا مزيان، انكم اذا مازال عندكم الورقه ديال الامتحان ديالكم تحطوها قدامكم، حبذا يكون عندكم حتى الورقه ديال الوسخ، وتحاولوا تنتبهوا معايا ونصحوا جميع ونتوكلوا على الله سبحانه وتعالى والله يوفقنا جميعا.